علوش، هذا علوش ينيج. ايش يعني؟ يعني بني. بعرف. ينيك معناها مخنث، فتى مخنث، يعني الشباب ليش ينيكونه. يعني؟ شو عرفك؟ حرام عليك. مو ابن عمي ناكه، ابن عمي ناكه من طيزه. هاي وديع، يا وديع، يا وديع، ها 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 هاي. تقول له شو عرفك؟ او ها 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 ها، ضحكني يا قصير. روح علوش، يا علوش، اليوم اخليك وين بشوش. انت بس ركز لي على الحساب. شوف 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 شوف، 37,000 شعبيته، العمر 5 سنوات، و100 وما ادري ايش قد. يا سلام، يا سلام. اهلا. انا حس، كيف حالك؟ انا والله انا ابو محمد. لا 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 لا، انا تعرف مين؟ انا حسوني بالله الكريم. ايش يعني تكره يا الولد محمد. هذا يا اخي؟ اسحب على جدك. اكره الولد لان فلش جروبه 600. تخيل جروبك أوكي، 600 يعني أنت يتفلش. خلصت. تمام، انت خلصت شعبية الحين. اقول لك محمد، هي مو هاي المشكلة، هي مو هاي المشكلة. المشكلة تدري شنو؟ البنية اللي صورت الفيديو ودزته الحسوني، الفيديو صورته بنفس اليوم، مو اجت على جروبي طلبت من عندي مضيف مشارك. وما صعدتها. لان عرفتها هي مو ثقة، عرفتها مو ثقة. حلو، ما شاء الله، يعني عرفتها. في عدوين ضدك، عباس. ايه، حسوني لا، بالله عليك. هو باعتها علي، باعتها على جروبي، قالها انت صديقة حسوني، قالت له اي من زمان صديقته، قالها اطلبه مضيف مشارك.